السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إخواننا يا حكمانا يا شعارنا آمال حياتنا بناتنا أحلام عيالنا شعارنا آمال حياتنا بناتنا أحلام عيالنا هيا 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 يا إخواننا إخواننا نحب شعارنا بنمط قلوبنا هيا هيا يا حكماءنا نحافظ بناتنا من طغيان بلادنا طغيان بلادنا زادت فتنة نحو بنينا دامت ذلة نحو بناتنا دامت ذلة نحو بناتنا حالة العالم تخوفنا حالة العالم تخوفنا كثرة فتن تلاحقنا شعارنا آمال حياتنا بناتنا أحلام عيالنا شعارنا آمال حياتنا بناتنا أحلام عيالنا هيا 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 يا إخواننا إخواننا شاعت غية في البلدان غابت قيمة للإنسان شاعت غية في البلدان غابت قيمة للإنسان شدة عزمة تدمرنا شدة العزمة تدمرنا أنين البنين يعلمون شعارنا آمال حياتنا بناتنا أحلام عيالنا شعارنا آمال حياتنا بناتنا أحلام عيالنا هيا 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 يا إخواننا إخواننا شاقت رهبة في البلدان زالت رهبة للإخوان شاقت رهبة في البلدان زالت رهبة للإخوان أخوة العالم تشجعنا أخوة العالم تشجعنا سلام البلاد يؤمنون شعارنا آمال حياتنا بناتنا أحلام عيالنا شعارنا آمال حياتنا بناتنا أحلام عيالنا هيا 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 يا إخواننا إخواننا نحب شعارنا من أعماق قلوبنا هيا هيا يا حكماءنا نحافظ بناتنا من طغيان بلادنا طغيان بلادنا
شكرا لكم.